او مساء الخير عليكم على حسب توقيتكم. معاكم مروه يحيى بروفيشنال ميك اب ارتست من مصر، واللي عجبه اللوك ده يفضل معايا عشان نعمله دلوقتي مع بعض. حاجه ببتدي بيها هي اللانسز بتاعتي من بيلا من جلو كولكشن واسمها جراي كاراميل. وبعد كده هدخل بقى انضف بشرتي، بستخدم جارنيه وقطنه بتجيبوها من اي صيدليه، وتنضفي بشرتك كويس قوي وتهتمي بمنطقه التي زون اللي هي مناخيرك ونص الجبهه والدم. والقطنه بتطلع حاجات مش لطيفه. بعد كده هحط تحت عيني كولاجين كريستال ايلايت باتش. دي تبقى باتشز تتحط تحت العين علشان تقلل من الانتفاخات وظهور الهالات السوداء. وهحط على شفايفي كولاجين كريستال ليب ماسك، نفس الفكرة ان هي بتهايدريت الشفايف وتطريها وتديها مظهر صحي. وحطيت على منطقة التي زون اللي هي الجبهة والأنف جلو ماسك يدي لمعة، بس لمعة صحية، وتسيبي كل حاجة لمدة ربع ساعة لحد ما تنشف خالص وتحسي ان فيه افكت. تبتدي تشيلي الماسك بالطريقة اللي انا بعملها دي، انك تشديه او تلفيه لحد ما يتكون فوق بعضه وتشيليه في الاخر خالص عشان تبقي ضامنه ان هو الافكت بتاعه دخل جوه بشرتك وانك ما شلتهوش تاني. لما تيجي تشيلي الاي باتش شيليها من بره لجوه، والليب ماسك كذلك، وشوفي الافكت اللي هو بتديه تحفه. انا نفسي اتفاجئت، ما كنتش متخيله ان الماسكس دي او الباتشز دي بتدي افكت. الهالات والانتفاخات اللي تحت عينيا هديت شويه، وشفايفي بقى فيها لمعه صحيه جدا. بعد كده هدخل على حواجبي، هبتدي ان انا امشطها لفوق. هستخدم انستازيا برو جل، درجتي يا بنات هي ميديوم براون، والفرشه اللي انا بستخدمها فرشه انستازيا برضو رقمها 12. هبتدي ان انا اعمل خط تحت الحواجب وارسم اللاين اللي انا عايزاه، وكذلك من فوق اقفل الديل بتاعي وارسم اللاين اللي فوق. ولما تخلصي اول حاجب وتروحي للحاجب التاني تفضلي تبصي عشان تقارني ما بينهم، عشان ده ما يبقاش رسمه وده يبقى رسمه تانية خالص، وتملي الفراغ اللي جوه مجرد ما تحددي الشكل الخارجي. وبعد كده لما تحسي ان الحاجبين بقوا شبه بعض شويه بتنضفي من تحتيهم. وخلي بالك في التنظيف خطوه مهمه جدا جدا ان انتي برضو عينك تفضل رايحه جايه، لان التنظيف ممكن يغير لك من شكل الحاجب تماما. وافتكروا يا بنات ان الحواجب اخوات مش توأم، مفيش حواجب شبه بعض خالص، انتي بتقربيهم قدر الامكان من بعض في الشكل. استخدمت كونسيلر كيرولا يا بنات السيركل، وخدت اي درجه فاتحه انضف بيها الحواجب. بعد كده بعمل بلند للكونسيلر بصباعي او ببيوتي بلندر صغير. بعد كده دلوقتي وقت الوجه هستخدم ماك ستروب كريم. ده عبارة عن كريم بيرطب وفي نفس الوقت بيديكي لمعة أولية كده تحت الفاونديشن. وكلينيك كريم جل طبعا بيرطب ترطيب ممتاز وفي نفس الوقت بيسيبلك بشرتك جافة من غير أي أويل زيادة. ترطبي بشرتك كويس قوي، تهتمي بمنطقة تحت العين، المناطق اللي على جناب الفم. وكمان عشان أضمن ترطيب في وجهي حطيت ماك فيكس بلس. هستخدم فاونديشن بورن ذس واي من براند اسمها تو فيزد، درجتي لايت بيج، من احلى الفاونديشنز اللي ممكن تستخدميهم يا بنات. الفاونديشن ده خفيف جدا وبيعمل كفرج عاليه زي ما انتم شايفين، غطالي اي نمش او اي تصبغات في بشرتي، وفي نفس الوقت يديكي لايت افكت، يعني ما يبقاش كانك حاطه ماسك على بشرتك. هستخدم في الكونتور ميك اب فريفر فاونديشن ستيك، بس انا جايباه درجه غامقه عشان استخدمه في الكونتور، ودرجته هي واي 505. بحطه على جناب الأنف وجناب الوجه، يعني منطقة العظم بتاعة الخد، بحط تحتيها الكونتور عشان ارفعها. وفي نفس الوقت لما اجي عند منطقة التشيك ابلز او التفاحتين بتاعة الخدود اقوم عاملة كيرف تحتيهم عشان ارفعهم. بحدد كمان شفايفي علشان تديها بلومب افكت او افكت ان هي نفخت. وهستخدم التنت من بنفيت، تدي افكت رهيب وطبيعي جدا جدا، بس اعملي لها بلند بسرعه جدا لانها بتنشف وبتثبت على الشكل اللي انت حاطاه. بعد كده هستخدم الكونسيلر، هستخدم 2 كونسيلر النهارده، تارت ودرجتي هي ميديوم، وهستخدمه علشان اداري اي هالات سوداء او اي افكت غمقان تحت عيني. وبعد كده هستخدم كونسيلر هودا بيوتي. الكونسيلر ده انا لما استخدمته اتفاجئت
اتفاجئت من الكواليتي بتاعته يمكن احلى من تارز، وده اول مره اقولها. اي حد خد معايا كورس قبل كده او عارفني عارف ان انا بموت في كونسيلر تارت، لكن كونسيلر هدى بيوتي انا اتفاجئت منه، ودرجتي كانت كوتن كاندي. بعد كده هستخدم باودر هدى بيوتي، كانت درجتي برضو باوند كيك. الباودر انا كانت اول مره استخدمها، ومش غريب على هدى بيوتي ان هي تفاجئني بالكواليتي بتاعتها وبجمالها. الباودر بتثبت، وفي نفس الوقت ما يصيرش ابدا ان انت حاطه باودر ولا انك حاطه طبقه. ودي كانت مفاجاه بالنسبه لي، ان مجرد ما تحطي لوز باودر لا لازم يبان ان انت حطيتي باودر وان الوش بقى عليه ميك اب. الباودر دي الوحيده اللي انا حسيت لا، وشي كان صافي جدا كاني حاطه الكونسيلر والفاونديشن بس. ودلوقتي وقت العيون هاخد باليت هدى بيوتي اسمها نودز، وهاخد الدرجة اللي على كشمير روز دي شوية، وهبتدي احطها في الكريس بتاع العين، يعني الجفن الثابت ده اول حاجة بتبتدي بيها في العين. بعد كده هاخد درجة على موفي شوية او بينكيش شوية، وهحطها برضو على الكريس بس تحت الكشمير اللي انا حطيته، عشان يبقى فيه تدرج الوان ويظهر ان العين فيها الوان وان شكلها غني. وتحطي وتفضلي رايحة جاية بالبلند بالفرشة، رايحة جاية لحد ما ايدك توجعك عادي جدا ولا كأن حاجة حصلت. وتبصي لنفسك في المراية تتأكدي ان الاتنين متساويين في كمية الاي شادو والبلند، ولو لقيتي لأ ترجعي تعملي بلند تاني. وبعد كده هاخد باليت هدى بيوتي التانية الصغيرة اللي هي موف اوبسيشن، وهاخد الدرجة المارون او البيتش دي شوية، وهحطها على الجفن المتحرك بالكامل زي ما انتوا شايفين. هحط على جفني كله محدش يتخض. انتي لما بتعملي بلاند وترجعي تحطي عليه لون فاتح، اللون الفاتح ده بيظهر اكتر، عشان كده انا اخترت ان انا احط درجة غامقة عشان لما اجي احط الروز في الاخر يديني افكت اللي انا عايزاه. تعملي بلاند كويس قوي لحد ما كل الالوان تبقى متموهة مع بعض، والالوان مسحوبة على فوق وتديكي الرفعة اللي انتي عايزاها في عينك. هبتدي ان انا اشتغل تحت العين بنفس الالوان والتكنيكس اللي حصل، بنفس تدرج الالوان والخطوات، بس المرة دي هاخد الالوان لحد اول عيني خالص، وهقفلها او اوصلها مع الالوان في اخر عيني عشان تبقى السبعة او السحبة اللي في اخر العين طالعة الاتنين كونكتد، متبقاش ده في حتة وده في حتة. هاخد الدرجة الروز اللي انتوا شايفينها دي وهحطها على الايلid على النبيتي اللي انا حطيته، ساعتها الروز هيظهر لك بشكل اقوى. بعد كده هاخد درجة 22 من كاركتر ليكويد جليتر، هحطه على الايلid في النص، واتاب بصباعي، يعني اموه او اعمل بلند بس بصباعي. الحاجة اللي ستيكي يا بنات او الحاجة اللي بيبقى فيها قوام ما ينفعش بفرشة قوي، انا بفضل صباعي، ولو هتستخدمي فرشة يبقى تستخدمي فرشة صناعي مش طبيعي. ووقت الرموش دلوقتي هستخدم رموش لاشز باي إسراء الزناتي رقم 10. إسراء الزناتي ميك اب ارتست مصرية، وعملت رموش بالنسبة لي أحلى كواليتي جربتها ما بين كل الرموش العالمية المحلية. أي حاجة إسراء الزناتي بالنسبة لي رقم 1، وبنات الكورس عارفين الكلام ده وعارفين الكلام ده كويس قوي. شوفوا جمال رقم 10 في عيون، تحفة تجنن، كواليتي، سواد، راحة في العين، ما تحسيش ان في تقل على عينك، تتثبت على طول، اطرافها ما بتفكش، تجنن يا اسراء، برافو، احييكي من كل قلبي. هستخدم Better Than Sex ماسكرا، وانا ليا اسلوب معين شوية لما اجي احط الماسكرا. لازم يا بنات رموشك الطبيعية تكون لازقة او داخلة جوه الرموش الصناعية اللي انت حطيتيها، فلما تيجي تحطي الماسكرا الوظيفة بتاعتها ان هي تدخلك الاتنين في بعض. ساعتها بجيب اي فرشة احطها من فوق والماسكرا بتبقى من تحت، وافضل اعمل الماسكرا رايح جاي كتير علشان رموشي تتحول للون الاسود وتدخل في نفس الوقت مع الرموش الصناعية. وبعد ما اخلص الماسكرا بجيب فرشة وافضل برضو اثبت الاتنين مع بعض واضغط عشان اتأكد ان الرموش بتاعتي دخلت في الرموش الصناعية ويبقى ده الشكل بتاع العيون. بعد كده بدخل على الوجه، بمسك بقى البرونزر فيوجن فورمولا برونزر، من احلى البرونزرز برضو في الموجودة، هي وماك، بس انا في اللوك ده بستخدمت فيوجن فورمولا. وبأكد على الكونتور الكريم اللي احنا عملناه بميك اب فوريفر ستيك في اول الفيديو خالص،
وبعمل تكنيك ان انا اطلع خدود والغي منطقه اللغد شويه تحت الدقن. وهمسك دلوقتي نيكس باليت بتاعت الكونتور، نفس فكره الكريمي كونتور. بعمل السايدز بتاع المناخير، يعني جناب المناخير، وما تنسوش تقفلوا من تحت المناخير يا بنات. محدش يعمل كونتور على الجناب وينسى تحت، علشان شكل المناخير يصغر معاكي ويتحدد. بعد كده هجيب ماك ستوديو فيكس باودر، كومباكت باودر مش لوز، رقم NC 25. انور وسط المناخير علشان يظهر الافكت بتاع الكونتور. وهاخد بلاش انجلوت. انا البلاش بتاع انجلوت ده اتفاجئت برضو بالكواليتي بتاعته، جميله جدا، مكنتش متخيلها كده، حبيته جدا وحبيت الافكت بتاعه، بيدي شكل طبيعي قوي. ودلوقتي هنقل على الشفايف. هحدد الشفايف بفوريفر 52 ليب لاينر رقمه F1608 1608. وهحدد الشفايف يا بنات بالتكنيك بتاعي، ان انا برسم فوق خط شفايفي من فوق ومن تحت بلاين واحد فقط، بعمل لها اوفر ليب او اوفر لاين عشان تديني الافكت اللي انتوا شايفينه ده دلوقتي. وهمسك سيفورا ليب لاينر، مش من احلى الليب لاينرز الموجوده، لا هو احلى واحد بالنسبه لي، رقم الدرجه دي رقمها 6. وهملى جوه الشفايف. ودلوقتي الهايلايتر، هاخد اوفرا هايلايتر طبعا، وهاخد الدرجتين اعمل لهم ميكس، واحط اول حاجه على مناخيري في الجزء اللي انا نورته علشان برضو يبين افكت كونتور اكتر، وفي الانر كورنرز جوه زوايا العين الداخليه وتحت عظمه الحاجب. واحط الهايلايتر على عظمتين الخد. وانا كمان بحب قوي ان انا اضحك واقوم حطاه على الابلز اوف ذا تشيكس، يعني التفاحتين بتاعه الخدود، عشان لما نضحك يبانوا اكتر ان هم مرتفعين. وهو ده الفاينل لوك بتاع المكياج بتاعي النهارده، لوك وردي سيمبل وهادي، يليق جدا معاكي اذا كنتي عروسه وبتحبي البينك، لو كنتي رايحه مناسبه وبتحبي نفس الدرجات. هادي جدا، مفهوش ايلاينر، مفهوش اي تحديد. وانا كمان يا بنات اخترت ان ما احطش ماسكرا من تحت عشان العين ما تتحددش او تصغر. حبيت قوي اللوك هادي وناعم. بعد ما خلصت اللوك قررت ان انا افتح درجة الروج حاجة بسيطة واحط شاين وجلاس عليه، فاستخدمت انجلود جلاس رقم 73، حطيته ورحت عامله له بلند بصباعي عشان يدي الافكت اللي انتوا شايفينه ده. يا رب اللوك يكون عجبكم. لو عجبكم اكتبوا كومنتس تحت، واعملوا لي لايك وسبسكرايب على القناة عشان يوصل لكم اي فيديو جديد انزله. ولو حد عنده كومنت او اي تعليق عادي جدا اكتبوا تحت، انا معاكم، وهستنى اللايكس والفولو والسبسكرايب بتاعكم على الفيسبوك والانستجرام واليوتيوب. اشوفكم المره الجايه، باي باي.